السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، هذه الحلقة هذه جات تلبية يعني لبعض الإخوان اللي هما من مدة يقول لك كريم شوف لينا عافاك ان سيت اللي فيه لي زوفر دومبلوا. فهاد لو سيت هذا إخواني أنا ديجا كنت ذكرته فيما سبق ورجعت له مؤخرا ووريتكم فين يمكن لكم تلقاو يعني دي زوفر دومبلوا بالنسبه لي كاميونور. هنا رجعت ثاني تقريبا لو ميم سيت، غير هو هنايا فيه داكشي يعني عمومي، وفيه بزاف ديال المهن اللي هي مختلفه، وانتم غادي تشوفوا معايا اخواني كيفاش ان هاد المهن على حسب المنطقه المتواجده بطبيعه الحال في المقاطعه ديال الكيبيك. فغادي نديرو نخلي لكم الرابط باش يمكن لكم تدخلوا ليه. هنا اخواني كيف ما كتشوفوا عدد ديال العروض العمل اللي متواجده 8077 عرض عمل. وهنا كيف ما كتشوفوا لي زوفر reçues ou modifiées depuis le 8 janvier 2021، يعني هادشي مازال جديد باقي بالميكا ديالو كيف ما تنقولوا. هنا اخواني الا جينا مثلا ندوزو للمنطقه ديال اموس لو ليو دو ترافاي اموس كاينه 25 اوفر. غادي نمشيو نشوفوا النوع ديال هاد العروض العمل اللي كاينه. فمثلا هنايا كونطابل اغريي، ما ندوزوش حنا الكونطابل اغريي باسكو تيطلبوا هنا كوليجيال، وغادي يكونوا طالبين انه يكون بوتيتر ان ديبلوم اللي هو دو كوليج هنا. لكن غندوزو للمهن او العروض العمل اللي هي ما تتطلبش واحد يعني تجربه كبيره. مثلا هنايا مانوفر دو مونيسيباليتي، شحال دايرين سكولاريتي سكوندير، يعني ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. اني ديكسبيريونس الا كانت سي ان افونتاج، يعني ما مقصحين شي في هذه المساله هذه، وما مدايرينش شي حاجه مصعبينها. لو اننا نكليكيو عليها فنمشيو حنا لي زيكزيجونس، دائما نمشيو لي زيكزيجونس اي كونديسيون دو ترافاي. ديبلوم ديتود سكوندير جينيرال، دي او اس، او اللي هو ما يعادل بكالوريا. اني ديكسبيريونس غاليه ان امبلوا ان ناتو الا كانت، سينو ماشي مشكل. ديسكريبسيون دي كومبيتونس مانويل، capacité à prioriser, débrouillard et imaginatif, capacité à mener plusieurs tâches de front, اللغه français. salaire à discuter، يعني permis de conduire classe 3. هنايا كلاس 3 بون نخليو حنايا هادي باش ما تشوفوا شي حاجه اللي ما كتطلبش بحال هاد الامور هادي. مثلا كومي او بيس، لي ماشينري طونغي، الا كليكينا عليها مثلا هنا لي زيكزيجونس سكوندير بروفيسيونيل، يعني يكون ان دي او بي، يعني دبلوم ديال التكوين المهني. فرونسي سالير ا ديسكوتي، ما دايرين شي حاجه اللي هي كثيره في الحقيقه. ان سول بوست. غندوزو لدوطخ بوست، مثلا نمشيو دائما بامكانكم اخواني تشوفوا هادشي كامل. راه مثلا هنا كاين انفيرمي اوكسيليير، انفيرميير اوكسيليير سكوندير، ودايرين هنا ان ناتو فين في اموس. لو كليكيتو عليها مثلا لي زيكزيجونس هنا سكوندير بروفيسيونيل دي او بي سونتي اسيستون سي سوا انفيرميير تيرميني. دونك هنا الناس اللي هما في هذا الدومين كان جو لي انفيت انهم يدخلوا يشوفوا التفاصيل. انا كنقلب على مهن اللي هي بسيطه وما كتطلبش شي حاجه اللي هي كثيره. فإلا جيت نتكلم لكم على الاسامي او العناوين او لي زابيلاسيون اللي كاينه هنا، مثلا ميكانيسيان او ميكانيسيان ديكيبمون موبيل ديكسبلواتاسيون فورستيير. هنا ديريكتور دي بروغرام فورستيي سيرفيس غوفرنمونتو. هنا pharmacien pharmacienne، assistant dentaire, conseiller financier, infirmier autorisé, commis administratif ou commis administratif de bureau, coordonnateur des ventes, boucher, commerce de détail. هنايا surveillant de comptoir de vente d'aliments, commis aux fruits et légumes.
مثلا نمشيو للكومي او فروي اي ليغوم، تبان ليا سهله. شنو النيفو ديتود سكوندير، يعني ماشي فريمون شنو ديسكريبسيون. لو commis a le mandat d'offrir en tout temps un service à la clientèle hors pair. Il doit voir à la production et la mise en place des produits tout en gardant son espace de travail attrayant et en bonnes conditions. Exigence, être détenteur d'un diplôme d'études secondaires ou l'équivalent, posséder un minimum de 6 mois d'expérience dans un commerce de détail ou un service à la clientèle. La maîtrise des tâches de réception, de production et d'étalage est un atout. دونك الانسان يكون ديبرويار ويكون عنده الباك بالنسبه لهذا لومبلوا هذا او لهذا البوست هذا. غنمشيو كاين هنا كومي او سيرفيس على كليونتيل، كومي او فروي و ليغيم دون ان سوبر مارشي بروفيغو، داير من عام حتى لعامين ديكسبيريونس. نشوفوا شنو طالبين. سكوندير تيرميني هنايا. نمشيو اخواني غادي ندوز قبل ما ندوزو لهنا بحال مثلا هادي اموس لو ليو دو ترافاي. نمشي مثلا دروموندفيل، نمشيو لدروموندفيل ونشوف شنو فيها. كاين 238 عرض عمل، 238 اوفر دومبلوا. غنشوفوا لي زومبلوا اللي كاينه ايد على برودكسيون، كاين شوفور، كاين كومي على اكسبيديسيون دون ان انتروبو، homme femme à tout faire، داير 3 حتى ل 5 ans d'expérience. بحال هنا هاد homme femme à tout faire يعني يدير اي حاجه. فانا مثلا كليكيت عليها شنو طالبين، اني ديكسبيريونس 3 حتى ل 5 سنين وهنا ديبلوم ديتود سكوندير. toute autre expérience de fabrication en usine sera considérée terminée. salaire à discuter من طبيعه الحال. description de compétences, nous recherchons une personne possédant une bonne expérience de conduite pour les pick-up avec remorque jusqu'à 53 pieds et ayant les compétences requises pour la conduite de chariot élévateur. يعني حتى من الناس اللي عندهم الرخصه ديال هذاك الشاريو اليفاتور اللي فايت كنت شرحت لكم شنو هو شاريو اليفاتور. هو داك اللي تيكون عنده دوك لي دو فورش يخدموا به في الوزينات في الموانئ ايتترا. Le candidat devra être apte à manipuler différents outils, être débrouillard, assidu et avec un bon sens de l'initiative. يعني شي واحد اللي كتكون عنده l'initiative ما يكونش يعني هذا. اوكي. Qualification professionnelle reconnue en dehors du réseau scolaire ou universitaire, permis de conduire classe 5. يعني يكون كيسوق السياره، هذا هو المهم والمطلوب. نمشيو مثلا سودر، كاين سودر سكوندير دايرين عام حتى لعامين ديال ليكسبيريونس. الا كليكينا عليها فهنايا تيقول لك توت اوتر اكسبيريونس دو فابريكاسيون اون يوزين سوا كونسيديري تيرميني. دونك سكوندير بروفيسيونيل دي او بي من عام حتى لعامين ديال ليكسبيريونس. دونك كيف ما كتشوفوا اخواني والسالير ا ديسكوتي، ملي كتشوفوا سالير اوفير ا ديسكوتي معناتها انه لومبلويور ملي كيتكلم معاك فانت ماشي تحشم منه. دونك هو ملي يجبد لك المساله ديال السالير انت تقدر ديك الساعه تقول له السالير انا باغي مثلا. يعني انا كنشوف مثلا لو بغيتوا الاقتراح ديال كريم، اعوذ بالله من قولت انا، فالا بغيتوا الاقتراح ديالي مثلا بالنسبه للسودوري الا كنتي عندك اكسبيريونس ديال عام حتى لعامين فغادي تقول له حتى 20 دولار 20 دولار وراه من طبيعه الحال من بعد كتبدا تزيد لانك انت على ما تزيد تستافد معاهم وكل شيء. مي شي واحد اللي هو ديبيوتون ف 18 دولار مقبوله. اوكي 18 دولار مقبوله. دونك تقول له 18 دولار الا قال لك او متفق فنقول لك غير خذها وتوكل على الله. قلتي لي 20 دولار وقال لك اوكي لا ميم شوز. باش الواحد اما الا بديتي من الديبار وتقول لي انا بغيت 25 دولار خصك تكون فريمون شي واحد بروفيسيونيل يعني دو كاليتي فين تقدر تفرض شخصيتك على المشغل. فهنا اخواني غادي نشوفوا مثلا مانوفر اغريكول. وانا كنت ديجا تكلمت لكم على مانوفر اغريكول بانه كندا دايره اون كوبيراسيون مع لي بيي دو لامريك لاتين وكيديروا معاهم هذا كيجيبوهم كيخدموا 6 شهور ايتترا ايتترا. فهنا مثلا اللي جيت نشوف هنا شنو طالبين خبره ديال من شهر حتى ل 6 شهور. غنشوفوا هاد مانوفر اغريكول شنو طالبين هنايا كوم exigence et conditions de travail دايرين secondaire aucune exigence de formation. يعني ما طالبينش شي تكوين اللي هو مفروض ولا بدا منه. description de compétences شنو غيمكن له يدير capable de réaliser sous supervision les tâches simples relatives à la traite et à l'alimentation, capable d'assurer la propreté des aires de production, détenir un permis de conduire valide. ويتكلم الفرنسيه ويكتب الفرنسيه.
autre langue aux précisions aucune exigence linguistique. الصالير اوفير انتم كيف ما كتشوفوا $13.86 للساعه. كيف ما كتشوفوا هنا الصالير ماشي كبير، ولكن اخواني هاد $13.86 كوميم شي واحد مثلا اللي جالس بلا خدمه وتقول له مثلا تجي تخدم $13.86 في كندا، واللي تقدر من بعد يعني تمكنك باش انك تطور نفسك ومن بعد دير وراقيك وكل شيء. فنقول لك يا اخواني راه سافو لا بين، سافو لا بين. دونك دائما الا بغيتو هنا ملي كتشوفوا كومونيكاسيون، فهنا كتلقاو لو نون دو لا بيرسون ا كونتاكتي، ديما كتكون السميه ديال لا بيرسون اللي غادي تواصلوا معاها. لو موين دو كومونيكاسيون تيكون التليفون والبوست، وتيكون التيليكوبيور اللي هو الفاكس اون بيرسون بالنسبه لشي واحد اللي هو ديجا كاين هنا. حتى بالنسبه مثلا اللي نفرض ان ايتيديون اللي هو خدا الدبلوم ديالو وبغى يديباني ولا شي حاجه ولا هذا، فيقدر اون بيرسون الا بغى، الا كان قريب مثلا الناس اللي هما في تخوا ريفيير في اون توكا في لو نور ديال الكيبيك. كاين هنا الكوريال بالنسبه للناس اللي هما على برا. ودونك لو سيت انترنت راه هو هنا باش يمكن لكم تاخذوا فكره اكثر على لوفر دومبلوا وعلى المكان ديال لومبلوا. ندوزو اخواني العرض عمل اخر. مثلا هنا كوندكتور دو تراكتور اغريكول، وكاينه ايد لا برودكسيون اوسي. نجيو نشوفوا هاد كوندكتور ولا ديال هذا. هنا شنو سكوندير نون تيرميني. سكوندير نون تيرميني معناتها ان ميم ما عندكش الباك، يعني نيفو باك. بيرمي دو كوندوير كلاس 5 temporaire او كلاس 8 كوندوير تراكتور او فاليد. اوكي دونك الا كتسوق الطوموبيل، الا كاين هذاك لو بيرمي بالنسبه للناس اللي على برا المغرب الجزائر تونس، راه بامكانهم بالبيرمي ديالهم يقدروا يسوقوا مده 6 شهور لا غير. لكن مثلا الا مثلا نتوما جيتوا لهنا، فالظرف ديال ديك 6 شهور وانت كتسوق، ولكن في نفس الوقت تقدر دير طلب على انك تدوز الامتحان ديال البيرمي دو كوندوير وتاخذ رونديفو ديالك وكل شيء باش يمكن لك يعني تبقى خدام يعني على دوام. ندوزو bon هادو لي زيكزيجونس. Les principales fonctions effectuent des déneigements résidentiels et commerciaux dans la région de Drummondville. واو سوبر. شوف هنا شنو قالك effectuer دي دينيجمون ريزيدونسيال. والدينيجمون يعني ملي كيكون الثلج، دونك المده ديال في الوقيته اللي كيكون الثلج مثلا وداك الشيء تدير هاد المهنه هادي، انك كيفاش تكراطي و بليتو يعني تحيد داك الثلج من الطرقان ولا من التروطوار ولا كذا. ندوزو مثلا الايد لا برودكسيون، برودوي دو كونسوماسيون فين برود. نشوفوا شنو هاد ايد لا برودكسيون. طالبين باك. expérience دايرين minimum 6 شهور d'expérience en usine et en emballage. Les principales fonctions ou la principale responsabilité, donc respecter les politiques de santé et sécurité afin de travailler dans un environnement sécuritaire. هو ديما هاد الجمله هذه كتلقاها في مثلا بزاف ديال سميتو تيبغي يقول لك بان خص الانسان ملي يكون يخدم خصو هو يرد باله على راسو ويرد باله على الاخرين اللي معاه، باش ما يكونش يخدم ويخدم بطريقه عشوائيه وطريقه اللي يمكن لها تهدد السلامه والصحه ديالو وديال اللي غيره، لانهم عارفين الا هو وقع له ان اكسيدون طرافاي فغتجيب لي المشاكل بالنسبه للمشغل هو في غنى عنها او لا بالنسبه للاخرين. انتم راك عارفين هذه المسائل هذه. Donc, effectuer son travail tout en s'assurant de la qualité des produits, ouvrir les caisses de carton, déposer les paquets qui sortent de la machine dans les caisses et vérifier la qualité des emballages. Placer les caisses complètes sur les palettes, envelopper les palettes de pellicules de plastique, effectuer des ménages selon les indications de la personne responsable, vérifier la qualité des produits, caisses, palettes en tout temps, effectuer toute autre tâche requise par la nature de sa fonction. يعني ماشي شي حاجه في الحقيقه زعما اللي يقول لواحد صعيبه. فما عليكم اخواني الا انكم تجربوا حدكم وتراسلوا هاد الناس هادو. الموين دو كومونيكاسيون كاين التليفون وكاين الكوريال، عارفين ديروا. ما تكليكيوش على بوستولي باسكو بوستولي الا كليكيتي عليها كيخرج لك هاد الطابلو هذا هنا اللي مكتوب pour postuler en ligne vous devez accéder à votre dossier. كتكليكي اوكي كتغبر هذيك سميتو. اذا
خاصك هنا شد هاد لو كوريال هذا، وإلا مثلا هاد الانسان مع من تواصلتوا الا قال لكم كيفاش يعني لقيتوا الكونتاكت ديالنا، فغتقول له لقيته في لو سيت ديال امبلوا كيبيك. هذا هو اللي يمكن لكم، هذا هو الجواب اللي غادي يمكن لكم تقولوا بالنسبه لهذا هذا. غادي نرجعوا، كاين هنا بزاف ديال لي باج، غندوزو لا باج 2. لا باج 2 ديما دروموندفيل، لان قلت لكم بان شي 238 تقريبا بوست عرض عمل اللي كاين مثلا سكولاريتي نتوما على حسب لو نيفو ديالكم. كاين كوليجيال، يونيفرسيتير، بحال يونيفرسيتير غادي ديريكتور جينيرال دو سيرفيس سوسيال. هادو جينيرالمون غادي يقبلوا الناس اللي هما كاينين هنا. دونك انا كل واحد على حسب النيفو ديالو. فمثلا نمشيو للمهن البسيطه، سكوندير، هنا تكنيسيان ولا تكنيسيان اون ادمينستراسيون، هنا اوبيراتور دو بيل اكسكافاتريس اميناجمون. نشوفوا شنو هنايا يشرحوا لنا برينسيبال فونكسيون ce que nous vous offrons. هادو لي برينسيبال de bonnes conditions de travail, une ambiance de travail conviviale, un salaire concurrentiel selon votre expérience et vos qualifications et des possibilités d'avancement dans l'entreprise. Vos fonctions. Nous sommes à la recherche d'un opérateur de mini-excavatrice avec expérience. Les principales activités sont dans le domaine du terrassement, de l'aménagement paysager. Donc, tout ce qui est paysager, ou داكشي ديال l'aménagement, هذه هي les principales fonctions. بالنسبه للصالير ا ديسكوتي، نومبر دور بار سيمين يمكن لك تخدم حتى ل 50 ساعه في الاسبوع. دونك هنايا البريسيزيون سور لو lieu de travail entrepreneur en aménagement paysager, aménagement pour le bois vert est une entreprise florissante, passionnée, dynamique et fière de ses nombreuses réalisations. بلا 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 بلا. بون يمكن لكم تدخلوا تشوفوا التفاصيل اخواني. حاجه اخرى هنايا، دونك تو سكي سكوندير، هنا conseiller aux ventes، هنا préposé à l'aménagement paysager، ouvrier à l'aménagement paysager. par contre كاينين d'autres postes اللي هما بالنسبه للناس اللي عندهم تكنيك، اللي عندهم سميتو ان ديبلوم ولا نيفو كوليجيال. chargé de projets en organisation et en productivité, je conseille et j'invite les gens عندهم هذا النيفو هذا يبوستوليو. يا زعما ça vaut la peine واحد يبوستولي، ما يخسر حتى شي حاجه. et vous n'allez rien perdre. هذه زعما خذوها من عندي. هنا adjoint administratif ولا adjointe administrative، technicien en aménagement paysager، horticulteur. دائما في هذا الشيء ديال الناس اللي غادي نعطيكم التفاصيل هنا بلاتي. بحال مثلا تيقول لك vos fonctions horticultrice gérer et planter des végétaux à l'aide d'un plan. كيعطيوكم واحد لو بلان باش نتايا تجيري داكشي ديال لي بلانت ودوك النباتات، ويقدروا يديروا ورد ولا شي حاجه بحال هكا اللي كيتباعوا في لي مارشي. effectuer différents travaux relatifs à l'aménagement paysager، pelleter, rateler et manipuler des brouettes de terre، pierre، paillis etc. دونك شي حاجه اللي متعلقه بالارض. الناس اللي عندهم كيقدروا يديبانيو في هذا الشيء هذا ويدبرويو مع رؤوسهم في هذا الدومين، راه هذه مهن اللي طالبه الناس في هذا الميدان هذا. هنا كاين ايد على برودكسيون، ليكسبيريونس من 1 حتى ل 6 شهور. ماشي شي حاجه في الحقيقه، وإلا جينا نشوفوا حيت ملي كتقول ايد على برودكسيون راه فيها بزاف. هنا دونك شنو دايرين لي ريسبونسابيلتي ولا لي فونكسيون؟ couper, sabler, ébarber et meuler des pièces à l'aide d'outils pneumatiques ou électriques. Nettoyer les pièces, manutentionner les pièces à l'aide d'appareils de levage, effectuer des contrôles de qualité, toute autre tâche connexe. والexpérience راه ماشي شي حاجه اللي بالنسبه للexpérience فين هنايا تجيو annexe d'expérience، année d'expérience reliée à l'emploi من 1 حتى ل 6 شهور. être en bonne forme physique, souci du travail bien fait, bonne dextérité manuelle. Salaire offert $21 للساعة. C'est un très bon salaire. هنا chauffeur ou livreur de colis، service de messagerie secondaire. هنا عاوتاني دي directeur
des opérations de cueillette et de livraison. Et vous شنو طالبين juste secondaire bizarre جاتني شويه bizarre mais bon داير 3 حتى ل 5 ans d'expérience. Des fois راه même كتشوفوا le poste mais ça veut rien dire. L'essentiel هو مثلا ملي تشوفوا salaire à discuter معناتها راك غادي تنيغوسي معاه في لي صالير. اخواني دونك هنا هذه سيت اون باج راه لي باج راهم كثار راه الا بقيت معاكم هنايا راه ما غنكملش واقيلا غادي ندير فيديو غندير فيه واقيلا 10 ديال السوايع وما غاديش نكمل. فالا درت لا باج 3 contremaître à l'entretien de machines, fabrication, polisseur, polisseuse de métal, fabrication de produits métalliques, opératrice de machines à commande numérique, usinage des métaux. الناس اللي عندهم الخبرة في ماشين à commande numérique. مانيتونسيونير يعني غير شي واحد اللي غير يهز حاجة يحطها في بلاصة هنا وهنا وهنا. دونك لي برينسيبال فونكسيون راه هنايا مثلا الا دخلتو غتلقاو vous êtes à la recherche d'un emploi à temps plein dans une entreprise 100% québécoise qui met à l'avant l'importance du travail en équipe, de la flexibilité des horaires et où c'est agréable d'y travailler. Nous avons le poste qu'il vous faut. Venez profiter de plusieurs avantages sociaux tels que rabais employés, boni. En tout cas, on cherche finalement les fonctions. Alors, chef d'équipe de commune d'entrepôt effectue les tâches suivantes. Supervision du personnel, gestion des suivis des commandes, clients, répartition des tâches, prépare des commandes, les commandes des clients, fait la vérification et emballe le tout en indiquant le lieu de livraison, organise le transfert des marchandises inter-succursales, gestion des produits manquants et remplissage de l'inventaire. Toute autre tâche connexe, prendre note que seuls les candidats retenus seront contactés. طبيعة الحال هذيك المسألة. دائما إخواني في إلا تبغيو تكونتاكتيو لو موين دو كومونيكاسيون كاين لو سيت انترنت هنا دايرين لو سيت بون خص الواحد يدخل لو سيت وي ديك الساعه عادي. هذا لو انني نكليكي هنا مثلا نو هنا ما دايرينش سميتو. نرجعوا لو سيت ندوزو لي زوتر زوفر. Transformation des aliments et boissons. Secondaire. Aucune expérience demandée. شوف هنا يا إخوان. Aucune expérience. Année d'expérience, aucune. Ou information non. n'a aucune information non disponible. ولكن لو أننا دخلنا هنا نشوفوا شنو دايرين. دايرين secondaire terminé. Ça veut dire baccalauréat. نجيو هنا. فإخواني شوفوا هنا l'expédition إلى la réception. فلي بوست كتار الا جيت باج بار باج راه ما نكملش اخواني. انا كنقول لكم نتوما ديروا انا جبت لكم هنايا هاد الصفحه وغادي نخلي لكم الرابط. فما عليكم الا نتوما بنفسكم اللي تقلبوا. المهن هما كتار. شوف انا كوميا ليكسبيديسيون دون ان انتربو adjoint administratif opératrice de scie à ruban pour métaux manutentionnaire analyste financier. C'est autre chose. Aide à la production, parce que un analyste financier, ça demande un niveau universitaire où il connaît. Aide à la production, homme, femme à tout faire, des opérateurs préposés, services de répit à domicile, assembleur de pièces d'automobile, commis à la production, manutentionnaire, aide à la production, assembleur de pièces d'automobile, opérateur de machines, fabrication de matériel électronique. Là où maintenant la page 5, etc., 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 qui est des soudeurs, mécaniciens industriels, chauffeurs de camions, commis à l'inventaire, manœuvre de ferme, pâtissier, caissier de magasin d'alimentation. En tout cas اخواني راه هادشي ما شاء الله. وهذه راه غير دراموندفيل باسكو شحال ديال العروض قلت لكم اللي كاينه. غادي نرجع للاباج الاولى 8000 وشي حاجه 8700 كنظن.
انا غادي نرجع ليها. فوالا هانتوما شوفوا اخواني 8000 فين كاين الكورسور 8077 اوفر عرض عمل اللي كاين. وهادو المناطق اموس لاسار رونيروندا سنتير فالدور فيلماري امكي لا بوكاتيير ماتان مونجولي ريموسكي نياجت ريفيère du Loup تيميسكواتا تخوا بيستول دراموندفيل ليرابل نيكولي فيكتوريافيل Lac Etchemin, L'Islay, Littoral, Montmagny, Sainte-Croix, etc. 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 دونك اخواني غنخليكم نتوما تكملوا باش ما نطولش عليكم. نتمنى من الله اخواني انه هذا الفيديو تفيدكم، وما تنساوش اخواني ديروا ضغطوا على زر اعجاب وعلى زر اشتراك بالنسبه للاخوان اللي دخلوا بالصدفه. اما الاخوان المخلصين لهذه القناه فكنقول لهم شكرا لكم، شكرا على الاخلاص ديالكم وعلى الدعم ديالكم. حظ سعيد للجميع، وعلى امل اللقاء ديالي بكم في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.